والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كعادتنا في العشر الأواخر من رمضان نبدأ بسلسلة قصص من التاريخ. فالتاريخ يا أيها الأحبة مليء بالحكايات المثيرة وبالأحداث الخطيرة، نقف أمامها بإعجاب أو باستنكار وشد، نأخذ منها العبر والعبرة والدروس. أحيانا نقف مشبوهين أمام بعض المواقف التاريخية، وكيف يشكل الفكر والعقيدة سلوك الناس، فيعيش هذا الإنسان بهذه الأفكار ويدين بها حتى لو كانت هذه الأفكار بعيدة عن الصواب. وقد عبر الرسول صلى الله عليه وسلم عن هذه النوعية من الناس عندما أتاه ذو الخوارج، وهو رجل من بني تميم، وكان يومئذ رسول الله صلى الله عليه وسلم يقسم مالا، فقال له ذو الخوارج: يا رسول الله اعدل. يخاطب الرسول بطريقة فيها قلة أدب، ويوجه الرسول بالعدل، والرسول هو أعدل الناس. يا رسول الله اعدل. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: ويحك، ومن يعدل إذا لم أعدل؟ قد خبت وخسرت إذا لم أكن أعدل. فقال عمر رضي الله عنه: يا رسول الله إذن لي فيه فأضرب عنقه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: دعه. شوفوا تكملة الحديث: دعه، فإن له أصحابا يحشر أحدكم صلاته مع صلاته وصيامه مع صيامه، أي من شدة عبادته ترى في جباهه كرقبة العين من أثر السجود، وتراهم صوامين قوامين من كثر العبادة والذكر، يقرؤون القرآن لا يجاوز تراقيهم، أي يقرؤون القرآن ولا يفهمونه، يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية، بسبب الأفكار الضالة والعقائد المنحرفة. تراهم يقتلون المسلمين بسبب هذه الأفكار. وقد عانى المسلمون في الصدر الأول من الإسلام، قتلوا الصحابة، يأتون فيتهمون علي ابن أبي طالب بالكفر وحاشاه رضي الله عنه وأرضاه، ويقتلونه كذلك، يتآمرون عليه ثم يقتلونه. عبد الرحمن بن ملجم لعنة الله عليه يقتل علي بن أبي طالب رضي الله عنه. وهذا عبد الله بن خبيب بن الأرت، عبد الله بن خباب بن الأرت، يعترض له بمثل هؤلاء الخوارج في الطريق، وهو تابعي وابن صحابي، وكان ورعا زاهدا، فيقتلونه، يضربون عنقه ويبقرون بطن زوجته حامل. واليوم جاني خبر شيخ القراء في دير الزور قتلوه داعش، التي تسمى داعش، قتلوه باسم الدين. شيخ القراء في دير الزور عندما تسيطر هذه.
من هذه الفئة من الناس يا أيها الأحبة كانت غزالة. من هي هذه غزالة يا أبو المشاري؟ وهذا هو اسمها، اسم جميل لكنها نار تلظى. من الخوارج. كانت غزالة هذه شجاعة ومضرب الأمثال، كما كان زوجها شبيب ابن يزيد مضرب الأمثال في الشجاعة. وكان شبيب هذا أميرا للخوارج شجعان، بمثل الآن هؤلاء الذين نتحدث عنهم شجعان. قيل أنه قتل 5 من قواد الحجاج بن يوسف الثقفي، هزم للحجاج أكثر من 20 جيشا. يعني هذا الخارجي كان ينتصر شديد على جيوش المسلمين. وكانت زوجته هذه خطيبة بارعة في الخطابة، كما كانت تحارب وتقاتل معه في ميدان القتال غير غابهة بخطر، ودون أن تخشى منازلة الفرسان، بما فيه تحديها للحجاج نفسه في غضبته ودمويته. الحجاج كان غليظ ودموي، فهي تحداه من كثر ما هي بأسها شديد. وقد أحدثت هذه الطائفة من الخوارج في المجتمع الإسلامي فتنة عارمة لتكفيرهم كل من لم يكن معهم على من يحاربونه. يعني الحياد ما يصير، يا ويانا يا ضدنا يا ضدنا. ولو كان موقفه سلبيا أو محايدا، ومع ذلك فقد امتاز هؤلاء المتطرفون بالجرأة والشجاعة النافعة، ونراهم يتصيدون لمن يحاربهم بعنف وشراسة. وكان الحجاج شديد الوطأة على من يحاربه، ولم يكن يأمن لأي إنسان حساب. الحجاج هذا بكل غلظته وقفت أمامه غزالة في إحدى المعارك بعد أن قتلت العديد من فرسان الحجاج، ثم طلبت منه المبارزة، كانت بارز الحجاج، فخاف منها الحجاج وهرب من هذه المواجهة. فرآه عمران ابن حطان، هذا شاعر الخوارج، وكان بليغا وشاعرا فحلا، فهجاه بأبيات لاذعة تقطر تحكما ودراية. قال فيها، وكثير ما نسمع مقدماتها: أسد علي وفي الحروب نعامة قد خاء تنفر من صفير الصافر، هلا برزت إلى غزالة في الوغى بل كان قلبك في جناحي طائر، صدأت غزالة قلبه بفوارس تركت مدابره كأمس الساكر. وقد أخذ هذا الشعر مثالا على كل قائد جبان أمام الأعداء، بينما أمام شعبه أسد يمسك به ويقتلهم ويمثل به. نعود إلى غزالة وإلى زوجها شبيب. قالت له يوما: يا زوج العزيز، لقد نذرت لله نذرا سألتك أن تعينني على الوفاء به. ما هو هذا النذر؟ قال له: وما ذاك يا غزالة يرحمك الله؟ قالت: أن أصلي في مسجد الكوفة. شوفوا السكينة، تقول أن أصلي في مسجد الكوفة الجامع ركعتين، أقرأ في الأولى سورة البقرة وفي الثانية سورة آل عمران، صلاة تتلى فيها هاتان السورتان طويلتان وسط عدو
مجدد بالسلاح أنها ليست صلاة الواجب والعجلان، ولكنه الجبروت والعزة والفتوة. والعجيب أن شبيب حقق لها هذا الأمل، فزحف بجيشه نحو الكوفة وطرق وقتل في طريقه من قتل من رجال الحجاج، ودخل الكوفة نفسها وفيها الحجاج وجنده، وسار في شوارعها وأزقتها وبجواره غزالة حتى دخلت المسجد لتصلي فيه، ووقف هو وجنوده عند الباب لحراستها حتى وقفت نذرها. وتمر الأيام ويغرق زوجها الشديد في نهر دجلة عندما نفر به جواده، وإذا بغزالة تنهار قواها، لم تعد لديها القدرة على التحدي والقتال، ماتت فيها الروح ووهن بها العجل، حتى أنها في أول مواجهة مع أعدائها بعد مقتل زوجها الشديد منيت بهزيمة ساحقة وقتلت في هذه المعركة. وأسدلت الأيام ستار النسيان على امرأة كانت في يوم من الأيام تملأ الحياة خوفا ورعبا، لأنها كانت تتمثل بزوجها الذي عاش حياته وهو يرى أنه على حق وغيره على ظهر، ولم يفكر أو يعمل عقله مرة واحدة، يفكر أو يعمل هو عقله مرة واحدة حتى يتوب إلى رشده وتتوب معه الجماعة التي تعلقت به وآمنت بفكره. لهذا لا تستغربون يا أيها الأحبة، كل هذه الحركات سوف تذوب وتنتهي، ولكن بعد أن تنكل بالمسلمين، وبعد أن يعاني فيها المسلمون معاناة شديدة بسبب أفكار واهية وبسبب معتقدات باطلة، وفي النهاية لا يصح إلا الصحيح. هذا بالنسبة يا أيها الأحبة لمن هم يدعون أنهم من أهل السنة والجماعة ولكنها فرقة خارجة. تعالوا نتعرف على صنف آخر من الصنف القريب من الشيعة. ليسوا شيعة، لأننا نحن نوفق بين هؤلاء وهؤلاء، هؤلاء يكفروننا وأولئك يكفروننا، هؤلاء يقتلوننا وهؤلاء الآخرين والآخرين كذلك يقتلوننا باسم الدين، ولا حول ولا قوة إلا بالله. محمد بن سمر قائد قبائل مصمودة الأمازيغية في شمال أفريقيا، مؤسس الدولة الموحدة، ينتمي إلى قبيلة هردة إحدى قبائل المصمودية. هذا محمد بن سمر اشتهر في صدره التقوى والورع، كان تقيا ورعا، ورحل في طلب العلم سنة 510 هجرية إلى قرطبة ثم إلى مصر ومكة والعراق، ودامت رحلته 4 سنوات، ثم رجع إلى تونس وأحدث فوضى في البلاد بسبب أسلوبه في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، أسلوب شديد فيه غلظة شديدة. وفي طريقه انضم إليه بعض تلامذته، التقى بعبد المؤمن بن علي الكومي، وفي سنة 514 هجرية توجه إلى مراكش إلى المغرب، وخرج مع تلامذته
إلى الشوارع والأسواق للأمر بالمعروف والنهي عن المنكر بالقوة خلاص. كما أخذ أتباعه يهاجمون الحوانيت التي تبيع آلات الطرف، ومع مرور الوقت ازدادت شتيمته وسطوته وبدأ ينحى منحا آخر. عندما ازداد أتباعه أخذ يدعو إلى المهدي المنتظر ويشوق الناس إليه، وقد قام بغرس أفكار جديدة لأتباعه، وهي أنه لا يصح قيام الحق في الدنيا إلا بوجوب اعتقاد الإمامة في كل زمان من الأزمان إلى أن تقوم الساعة، ولا يكون الإمام إلا معصوما، وأن الإيمان بالمهدي واجب، وأن من شك فيه كافر. ثم أعلنها مدونا عندما شعر بقوته قال: أنا المهدي المعصوم. صار عنده جيوب شرارة وأحس بقوته. هنا قال: أنا المهدي المعصوم. تدرج غرس أفكار وكتب مدونة اسمها المرشدة ليغرس فيها عقيدته، ثم في النهاية قال: أنا المهدي المعصوم، أنا أحسن الناس معرفة بالله ورسوله. ورفع نسبه الأعجمي الأمازيغي إلى النبي صلى الله عليه وسلم، يعني قال: أنا سيد أنتمي إلى سلالة النبي صلى الله عليه وسلم. وبالتالي فإنه يلزم الاقتداء به في جميع أفعاله وقبول أحكامه الدينية والدنيوية وتفويض الأمر إليه في كل شيء. وكما قلت لكم دون أفكاره ونظريته في كتاب أسماه المرشد، وقد سلك هو وأتباعه مسلك القصة المفرطة مع المخالفين للنظرية المهدوية التي ادعاها. وقبل وفاته أناب عنه نائبه عبد المؤمن ابن علي الكومي وليا للفقيه. شوفوا نظرية الفقيه، هذه النظرية ليست مستحدثة، وإنما قديمة اتبعها أهل الأهواء والملل والنحل. فنعم أن قبل لا يموت على شيء معصوم يدعي الأسماء، وأناب عنه عبد المؤمن ابن علي الكومي. هذا عبد المؤمن قتل أتباعه قتلوا بسبب هذه النظرية، نظرية الولي الفقيه، قرابة 1,000,000 من المسلمين لإقامة دولة. 1,000,000 هجموا على مدينة تايف فذبحوا أهلها عن بكرة أبيه، أطفالا ونساء ورجالا وشيوخا، ثم دخلوا مدينة مراكش عاصمة المرابطين وذبحوا أهلها جميعا، وكانوا بمئات الألوف، واسترقوا النساء والأطفال. ثم قاموا بعد ذلك بهدم المدينة بالكلية بدعوى أنها نجسة وبأن أهلها مشركون، فهدموا كل شيء حتى الجوامع والمدارس، وجعلوا المدينة قاعا صفصفا. وقد قاموا بالقبض على القاضي عياض قاضي دولة المرابطين، وجيء به إلى الإمام الولي الفقيه عبد المؤمن ابن علي، فرأى من المصلحة عبد المؤمن أن يصفح عنه بشرط أن يقر بعصمة ابن توماس وبمهدية، وبأن يكتب ذلك كتابا للآفاق كلها. هذا عياض كان هو عالم بلاد المغرب، والأندلس، وقاضي القضاة هناك،
وكلمته مسموعة في ذات الوقت، هو أكبر عالم هناك، وبهالشرط بأن يكتب بذلك كتابا للآفات كلها. فعلم القاضي إياه أن حياته على المحك، وبأنه إذا رفض فسيقتل لابد، وعلم أيضا أنه لو أذعن وأعطاهم ما يطلبون لضل كثير من الناس، بل وأهدر بذلك دماء مئات الألوف من الأبرياء الذين قتلوا ظلما وعدوانا بسبب نظرية الفقيه. وتراءت كل هذه المعطيات والنتائج إلى عقل القاضي إياه، فقرر التضحية بنفسه وأعلنها مدوية أمام المبتدعين أنه لا عصمة لابن عمر ولا مهدي له، وبأنه دجال ضال، وأن دماء الأبرياء في رقبته مسؤول عنها يوم القيامة. فقام أتباع ولاية الفقيه بتقطيعه في رمل سنة 544 هجرية، ثم قاموا بجمع أشيائه ودفنها في مكان مجهول بمراكش. ولأن الله تبارك وتعالى ينصر رسله وأولياءه الذين آمنوا، فقد عثر على قبر القاضي عياض سنة 712 هجرية في عهد الدولة المرينية التي أسقطت دولة الولي الفقيه بن عمر، وفرح الناس والعلماء وساد السلام والوئام، واجتمع الناس عند قبر القاضي عياض رحمه الله وصلوا عليه مرات كثيرة صلاة الغائب وترحموا عليه. يقول الله تبارك وتعالى: فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. أين ذهبت هذه الدعاوى كلها؟ ذهبت أدراج الرياح في مزبلة التاريخ. لهذا يجب أن نعتبر ونتذكر هذه الأمور. أجل، فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض، وأن ما يعانيه المسلمون اليوم من فتن ومحن في شتى أقطار الوطن الإسلامي، وما يقوم به حزب الله والعصابات الطائفية العنصرية والشعوبية من قتل وذبح للأطفال والنساء والشيوخ بالسكاكين والبلطات والبراميل المتفجرة سواء في سوريا أو في العراق، إلا بسبب هذه النظريات الباطلة الدخيلة على الإسلام التي استحلوا بها دماء المسلمين وارتكبوا المذابح بسببها، مع أن الإسلام وجميع الديانات على وجه الأرض دعت للسلام والمحبة والوئام بين بني البشر. لكم دينكم ولي دين، والآية لا إكراه في الدين، مبادئ أصيلة في الإسلام. فهل من مدثر؟ اللهم اجعل بلدنا آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل شر والفوز بالجنة والنجاة من النار يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا هادين مهديين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك حربا على أعدائك، وجزاكم الله خيرا على حسن الإنصات.